بدي اقول الو لابو عبدو اللي معنا على الخط، واكيد سمع هالكلام اللي انت قلته. الو. والاول مرة على الجديد والد الفنان الشامي معنا على الخط. مساء الخير. مساء الخير، مساء الخير، كل عام وانتم بخير جميع. وانت بخير وصحة. العادة على الجميع. وعليك الصحة والعافية حبايبي حبايبي. وعليك أبو العبد يا رب. حبيبي، أبو العبد، أبو العبد حبيبي، أنت شيخ شباب، أنت ما حكيت شيء ما عملته، وأنت كنت أكبر من عمرك، ويلي يلي عملته أبي ما حدا عمله بيك على كافة الأصعدة اللي أنا بعرفها، يلي أنا لامسها، وما ضاع فيك شيء أبدا أبي، وأنت بتستاهل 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 حبيبي. إن شاء الله كل سنة وأنت سالم، والسنة هاي الجديدة بتكون خير وفرح عليك يا رب، وبتتهنى بحياتك يا حبيبي. تحية كبيرة لهالكلام الحلو، الله يخليكم لبعض ويخليك فوق راسه. تسلم يا رب، تسلم تسلم. أبو عبدو، شو بيشبهك أكثر شيء في الشامي؟ شو اخذ منك اكثر شيء، صفة اخذها منك؟ رجال. اوه حبيت. وانتم يا زين ما ربيتوا، نحن هيك بنقول. ابو العبد من هو وصغير رجال. طيب بدي اقول لك شغله بيناتنا بيناتنا، بعرف يمكن هو ما يحب. تفضلي. وهو صغير، تفضلي ولا هناك. وهو صغير كان في شيء هيك بدك تخبرنا عنه بيعذبكم، هيك عمل شيء غلطه كان المفروض ما يعملها، تعاقب هيك شيء عقوبه غير يعني شكل؟ please بيناتنا. هو انا اصطدمت انا وياه بصغره، اصطدمت انا وياه شوي، هو عقليته غير عقلية اللي حواليه، هو عنده شيء بيشوف شيء برات الصندوق، ما يعني انا باول فترة ما كنت مستوعبة، يعني هو اكبر من عمره، بيعمل شغلات ما يعني الناس ما مو شايفتها، انا ما كنت مستوعبة. هلا على الاقل عرفتوا مصدر الغرور. الشيء ما يعني بعدين تفاجات انه فعلا هذا الشيء اللي كان هو يعني على اساس صحيح مزبوط، يعني هاي الشغلات اللي انا لفتت نظري بصغره، كنت انا كثير يعني ما اعرف اتفاهم مع هذا الموضوع، يعني ما حسنت اتفهمه لانه كان صغير. هو اسم الله وهو يعني مبدع و out of the box من وهو صغير اسم الله. بدي مرة عاقبته هيك عقاب okay غير شكل please، انا عم باخذ كادويات اليوم. ايه يعني كلنا تعاقبنا عادي جدا، شو مرة عملت في عقاب هيك للشامي وكان شو سبب؟ هلا انت بتعرفي انا اب بالنهاية ما فيني اعاقبه هذاك العقاب الكبير، يعني كنت مثلا امنع عنه المصروف، يعني هيك شيء مثلا انه على اساس، بس هو كان يجيب مصروف، يحسن يجيب مصروفه، شاطر كثير، ما حسنت عليه من يعني يجرب انه يقطع عنه المصروف، وهلا عم يغطي كل مصاريف العالم كلها اسم الله عليه يخزي العين. ما شاء الله.